السلام عليكم، أنا فيصل عمري 12 سنة. انتشر مقطع لي وأنا أذن في المسجد في 28 رمضان، وكانت هذه أول مرة أذن بالمسجد. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله. أشهد أن لا إله إلا الله. كنت مخطط إني أحفظ القرآن الكريم، لكن أخرتها زراعة الكلى وفشل الكلوي. بدأت في حفظ القرآن صف 3 ابتدائي، ووصلت مسيرتي اليوم، وصلت إلى سورة يونس. وجاني متبرع قال لي إني أنا بتبرع لك يا فيصل. قال الدكتور إني بقعد 6 شهور في البيت وماني طالع. قعدت يمكن ترم ونص بالبيت، ويعني ما وصلت حفظ القرآن. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة